بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية. ما شاء الله. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا ما شاء الله. الله أكبر. أحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. حياك الله. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا ما شاء الله. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا ما شاء الله ما شاء الله. يا الله. حياك الله. حياك الله. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها
فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. الله بارك الله. ولم يمسسني بشر ولم أكن بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ما شاء الله. حياكم ما شاء الله. الله. أكرمك الله يا شيخ. الله الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر. قد أفلح من زكاها ما شاء الله. ما شاء الله.
وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها नारे तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान, कारी सईदुल्लाह सईद साहब। قد أفلح من زكاها ما شاء الله. وقد خاب من دساها كذبت ثمود नारे तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान, कारिउल कुरान, कारी सईदुल्लाह सईद साहब। قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها माशाअल्लाह, जिंदाबाद, माशाअल्लाह। صدق الله